كبور الحبيب الجزء الثاني. وصل القط. إنا لله وتحمد. سلامات. سلامات ديالك. تتكلم معاهم يعني؟ ايش قلت له؟ احنا هنا. ما تصلح هذه غليظة؟ غليظة. نزولوها نخليوها الشحمة الخبز. خبز. عاودي عاودي. خبز. خبز. صباحا نديرو خبز بالشحمة. بالشحمة بدل الزيت. نبدلو شوية. هذه تشبه الكرشة يعني. ما الكرشة هي هذيك باكور. عاودي عاودي. باكور. هذاك اللي يجمع الماكلة اللي الحيوانات المخلوقات. شد روحك مليح. يجمع الماكلة هنا كرش. بس هذاك هو كرش. اما هذا الشحم. ما عرفتش الشحم العربية. شحم. شحم. الشحمة. ولكن بواحد الطريقة هذا اللي كنستعملوا بهذا باللي ندوروا عليه كاين عنده سمية أخرى. حنا كنقولوا ليه الشحمة أو كنقولوا ليها فلوس. عاودي عاودي. كنقولوا ليها فلوس. يعني هذا مش شحم. لا ها الشحمة. هذه غريبة الشحمة. هذه الشحمة. ولكن هذا اللي أسس على الدوران هذه كبدة عنده سمية. كنقولوا ليه حنا باللغة ديالنا بالدجاجة ديالنا كنقولوا ليها فلوس. فلوس هذا النقود. النقود. أفلوس. الفلوس. أفلوس. لا انت قوتيا. نشوفوا واش كل واحد اش من المنطقة ديالو واش من الاتجاه. طيب. اللي يسميو هذا حنا هذا اللي ندورو هذا افلوس. نكمل ونرجع لهم. تمام. ما ترجع لهم انت تاكل هذاك الشيء. نكمل.